السلام عليكم ورحمة الله. فيديو جديد ووصفة جديدة على قناة كويزين نظرية. كما عودتكم دائما بالوصفات السهلة، وصفة أخرى غادي تكون سهلة غير مكلفة. الوصفة اللي عاملة ضجة على مواقع التواصل، فطائر البيضة الواحدة أو فطائر المقلاة. غادي نشارك معكم تجربتي لهاد الفطائر، وغادي نقول لكم الرأي ديالي الصريح واش فعلا كيستحقوا التجربة. شوفوا معايا الفيديو من البداية حتى النهاية. والآن خليكم مع المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجوا بيضة واحدة بحجم كبير بحرارة المطبخ، 3 المعالق كبار ديال السكر، 3 المعالق كبار ديال الزيت، كيس من سكر الفانيلا للتنسيم، كيس ديال الخميرة الكيماوية وزن 8 غرام زائد نصف كيس ما يعادل 12 غرام، حبيبات الشوكولاتة، عندي علبة ديال الياغورت وزن 110 غرام، كاس مع مرش ديال الحليب القياس بالكاس اللي كتشوفوا امامكم اللي معروف بالكاس ديال القهوة، موجود في كل دار مغربية، 2 كيسان ديال الدقيق الابيض العبار بنفس الكاس. غادي نخلي لكم المقادير بالغرام وبالمليلتر في صندوق الوصف. بسم الله وعلى بركة الله. في بول كنوضع البيضة، ثم كنضيف عليها السكر، كنضيف سكر الفانيلا وكنخلط مزيان حتى كيذوب السكر. من بعد ما خلطت السكر مع البيض مزيان، دابا غادي نزيد الزيت ونولي نخلط للمره الثانيه. هنا الزيت اندمجات مع البيض والسكر، غادي نضيف الحليب وغادي نضيف الياغورت. ودابا غادي نبدا نضيف الدقيق بالتدريج، وانا كنخلط. نضيف الخميرة الكيماوية هكذا كنكون انتهيت من اضافه الكميه ديال الدقيق اللي عندي. وهذا القوام ديال العجين، عجينه اللي بقوام عجينه الكيك. وكاخر اضافه غادي نضيف الحبيبات ديال الشوكولاته. كناخد جيب الحلواني وهو اللي غادي نصب فيه هذا الخليط.
على نار اللي هي مهيله، وضعت المقله ديالي وخليتها حتى سخنات. كنرشها بقطرات من الزيت بحال اللي كتشوفوا قدامكم، باش غادي نبدا نطيب في الفطائر. بديت كنشكل دوائر من العجين بالطريقه اللي كتشوفوا معايا. صراحه ماشي بالضروره اننا نستعنوا بجيب الحلواني، فقط بالمعلقه تفي بالغرض. الحجم ديال الفطائر نتوما كتحكموا فيه، بغيتوهم كبار او صغار. ثانيا بالنسبه للطياب، ردوا بالكم معهم، بمجرد ما كيبان لكم بداو كيتنفخوا كتقلبوهم على الجهه الثانيه باش كيكملوا الطياب، هما ما كياخذوش وقت بزاف. ضروري من العافيه تكون مهيله باش ما يتخطفوش معكم وما يتحرقوش. الفطائر ديالي هنا كيكونوا طابو، كيجيو بهذا الشكل وبهذا اللون. ونصيحه بالنسبه للمبتدئات اللي ما عمرهم طيبوا البانكيك وغادي يجربوا هذه الوصفه لاول مره، قبل ما تزولوا الفطائر من المقلاة الا خفتوا ما يجيوكمش طايبين مزيان، كتاخذوا عود ديال الاسنان وكتختبروا الفطائر ديالكم كيف ما كنختبروا الكيك، بحيث الا خرج العود ناشف معناه انه الفطائر طابوا. الا خرج فيه شويه ديال العجين زيدوا خليوهم يكملوا الطياب. كنعمل وحده تانية وكتكون هذه اخر وحده، وسبحان الله هاد العجينه جات ما فيهاش حبيبات الشوكولاته. غادي نضطر اني نعمل عليها حبيبات الشوكولاته من فوق. بالنسبه لهاد الحبيبات ديال الشوكولاته صنع منزلي، الا بغيتو نشارك معكم الطريقه خليوها لي في التعليقات. كنصب الباقي من العجين اللي بقى عندي في جيب الحلواني، كنخليها طيب من الجهه الاولى، ومن بعد غادي نقلبها على الجهه الثانيه باش كتكمل الطياب بالطريقه اللي كتشوفوا معايا. اكيد كتنتظروا تشوفوا وتعرفوا النتيجه ديال الوصفه والراي ديالي فيها. هذا هو الشكل النهائي ديال الفطائر ديالي في طبق التقديم. من بعد ما زولتهم من المقله رشيتهم بالسكر السميد وقدمتهم بهذه الطريقه. غادي نفتح معكم وحده باش تشوفوا الشكل ديالها من الداخل. وكيف ما عودتكم دائما بالراي الصريح ديالي في الوصفات اللي كنجرب معكم اللي كتكون دايره البوز في مواقع التواصل، غادي نقول لكم الراي الصريح ديالي في هذه الوصفه. هي كوصفه تستحق التجربه، ما غاديش تضيعوا فيها. وصفه سهله غير مكلفه، فقط بيضه واحده، ولكن هذا ما هو الا بانكيك بطريقه ديال الطياب اللي شويه مبدله. اننا وضعنا الزيت في المقله بحال اللي كنطيبوا المخنفر، ورشيناه في الاخير بالسكر السميد. وصفات كثيره عندي ديال البانكيك كاينه في القناه، كاينه اللي بزوج بيضات واللي ببيضه واحده، كاينه وصفه اصلا بحبيبات الشوكولاته، كاينه وصفه ديال البانكيك بالكاكاو، كاينه وصفه البرتقال، كاينه وصفه ديال البانكيك عاديه. وصفات كثيره شاركتهم معكم. كاينه وصفه ديال البانكيك بالموز. هذا ما هو الا بانكيك للامانه. الا كنتوا اول مره كتشتركوا، عفوا الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه، ما تبخلوش عليا بالاشتراك مع تفعيل الجرس باش توصلوا بكل جديد. شجعوني، كاينين وصفات بزاف عندي في الحاسوب مازال في انتظار المونتاج، لكن نسبة المشاهدة اللي صراحة منخفضة بزاف ما كتشجعنيش، ولو انه القناة ما فيهاش تفعيل الربح. مع ذلك كنحط لكم الوصفات. القناة ديالي هي متعة شخصية بالدرجة الأولى قبل من أي هدف آخر، وإلا ما كنتش غنبقى معكم لمدة 10 سنوات. القناة ديالي العمر ديالها 10 سنوات. هكذا كيكون الفيديو ديالي وصل للنهاية. سمحوا لي طولت عليكم. استودعكم الله إلى وصفات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله.